وقفوا يوم القيامة وانتم ضامنين دخول الجنة، فجأة جاتكم جبال من الحسنات تركض، ما تدري من وين جاية. أنا أقولكم السبب بالصبر، حطوا عادة نشر عشان غيركم يستفيد مثل ما استفدت، وركزوا معي بالفيد، ما تدري ممكن يكون السبب في دخولك الجنة. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: من استغفر للمؤمنين والمؤمنات كتب له على كل مؤمن ومؤمن حسنة. يعني تقول اللهم اغفر لي المؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. طب لو جاينا وبحثنا عن عدد المسلمين نحصل 2 مليار مسلم، لو استغفرتوا معي المؤمنين والمؤمنات أخذ 2 مليار حسنة، ولو نشرت فيديو لغيرك تاخذ 4 مليار حسنة وهو ياخذ 2 مليار حسنة. طب لو هو أرسل الفيديو لغيره تاخذ أنت 6 مليار حسنة وهو ياخذ 4 مليار حسنة. هكذا وهكذا، كل ذول الحسنات فقط 5 ثواني. الدال على